السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نشارك معاكم الحريره غنديوها ان شاء الله نتعشاو تما في سيدي عبد الرحمن حتى الصهد راه ما نقدروش نشربوها في الدار. المهم طيبت، سلقت مطيشه مع الصباح. انا ملي كنت نطيب في غدايا سلقت مطيشه، صافي طحنتها وخليتها كتصفى. درت البصله مطحونه، درت العدس، الحمص. المهم كلشي كيعرف يصيب الحريره. هنا قلت لك درت الحمص، العدس، درت شوية ديال الكرافس، درت الربيع كان عندي، القزبر ومعدنوس انا مصوبه مخليه في الثلاجه. كندير السمن، الحريره ديالنا حنا ضروري من السمن والقرفه. هذه الا ما كانش بالنسبة لي انا راه ما تجيش الحريره زوينه. وشوية البزار، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم معرق، وهذا ما كان مليحه. صافي هنا جمعتها، درت العطريه وجمعتها. بغينا نمشيو لهذا لسيدي عبد الرحمن. الصراحة الواحد في الدار تيقنط بزاف. صافي كاين المتنفس الوحيد هو اما جرده يا اما بحر، هذا هو اللي كاين. هنايا كنصفف مطيشه، كنحركها. هنا الا شفتوا مطيشه راها حمراء بزاف، علاش؟ لانني سلقتها وخليتها كطيب، ماشي غير سلقتها غليتها، لا، سلقتها وخليتها كطيب. صافي طحنتها في مولينيكس بماها، وكما كتشوفوا كنصفيها، كتبقى غير الزريعه والقشور ديال المطيشه. هذا ما كان. صافي وغادي نديرها غنزيدها على داك القوام ديال الحريره، ولكن ما غنديرهاش كلها لان انا كان عندي تقريبا شي 2 كيلو ديال المطيشه، هذيك شريتها ديال الحريره وطيبتها. هنا غندير القياس اللي غيخصني والاخر غادي نديرو في بواطات. المهم هنا درت القياس اللي احتاجيته، سديت الكوكوط، درتها كتقلى فوق البوطه، ريتها ما تقلى ليا الحريره. هذيك la sauce اللي شاطت ليا ديال المطيشه انا قسمتها على جوج علب، صافي وغنديرهم في الفريكو حتى نحتاجهم. احتاجيتهم نقدر نحتاجهم للكسكسو، نقدر نحتاجهم مثلا الكفتة ولا الحوت ولا اللي قسم الله. هنا على ما كتقلى ليا الحريره درت تدويره ديال الحريره، درت الماء، درت الفورص ودرت القزبور ومطشه الحك. مطشه الحك ما كثرتهاش لان عندي مطيشه طايبه وعاطيه اللون. هنا زدت القزبر، صافي وغادي نطحن كل شيء وغادي نخليه على جنب. المهم وجدت لها داكشي كامل، غادي غير تقلى ليا وغادي طيب وغادي ندورها. صافي هنايا طحنت ديك التدويره وتنصفيها حتى هي، كنصفيها لانني درت القزبر كان عندي في الفريغو بقى العواد ديالو. هنا ملي صفيتها حيدت العواد ديال القزبر، هنا عاودتها في هذاك البانيو اللي صفيت فيه مطيشه. المهم حتى وحده ما تقول لي البانيو موسخ، راه ما موسخ ما والو، هذاك البانيو راه درت فيه غير صفيت فيه غير مطيشه. هنا مني حليت الكوكوط لقيتها مقلية، الحمص طيب، كلشي طيب. زدت على الماء طيب، خليته غلا غير شوية وزدت الشعريه. صافي غادي غير تغلى ليا وغادي ندورها. شتي هي دابا مني غلات ليا غادي نلوح التدويره على جوج مرات، غادي نرمي ونحرك. صافي نرمي ونحرك، وغادي نزيد واحد الراس المعلقة ديال السمن. صافي وغادي نزيد شوية د الملح لان دقتها لقيتها شوية مسوسه. صافي وغادي نغطي ومرة مرة غنحرك لان ملي كدور الحريره كتلصق لتحت. صافي هادشي اللي كاين، غنسد عليها ونقلبها تقريبا شي جوج مرات ولا ثلاثة، غنحركها جوج مرات ولا ثلاثة. صافي بالنسبة لشي ناس كيديروا التحميره في الحريره، انا ما كنفضلهاش لانها كتخسر le goût ديال الحريره. مطيشه كافيه، مطيشه الحك ومطيشه الاخرى ملي كتسلقيها راه تتعطي اللون، يعني ما محتاجاش للتحميره. صافي هنا منين طابت ليا الحريره بديت تنوجد. هنا درت بيضات مسلوقين، شوية ديال التمر، شوية ديال الشباكيه، درت الزلايف، درت la louche باش غادي نهزو الحريره، معلقات الماء، درت القليه اللي غادي نفرشو فوق الطبلة، واحد البلاستيكه فاش غنجمعو ال poubelle، درت كلينكس. صافي وجمعنا الكويفه ديالنا. والكوكوط درتها في واحد ال sachet وفرشت لها واحد الفوطه صافي ومشينا. صافي هنا شدينا inDrive وتوكلنا على الله. تقريبا كانت شي 7:30 8 هكاك عاد خرجنا. تبارك الله الطريق الدنيا عامرة ما نعاودش ليكم، والانسان تيقنط خصو يخرج. اختي اش غنقول لك، طيبي ماكلتك في الدار وخرجي انتي ووليداتك، ما كاينلاش غادي تعكزي. التفواج راه فابور، راه ما غتخلصيش عليه. من الاحسن سيري اختي حدا البحر ولا سيري جريدة ولا شي نادي حداك. الدار تتقنط وتتعصب. هنا وصلنا، هنا ما وصلنا تقريبا العين دياب حتى ظلام شوية الحال لان الطريق كانت عامرة ما شاء الله. عاد مني وصلنا لسيدي عبد الرحمن اش نقول لكم، الدنيا كتنغل عامرة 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 ما نعاودش لكم. الدنيا عامرة كما بغات الخاطر. تقولي كازاوا كلهم خارجين مشاو سيدي عبد الرحمن. صوروا الفيديو. راه واحد الجو زوين بارد. في هنايا وقفنا ما كاينش فين تجلسي والله ما العظيم ما كاين فين تجلسي. صافي بقينا كنشوفو تا هبطنا شفنا بليصه. الدنيا عامرة ما نعاودش لكم، الدنيا عامرة كلشي مهابط، كلشي هابط العين دياب سيدي عبد الرحمن، خصوصا هاد البلاصة ديال سيدي عبد الرحمن. صافي هنا لقينا بليصه، خدينا طويبله، بديت تنفرش داك القليع، حطينا داكشي اللي جبنا اللي قسم الله، الكوكوط ديالتنا في سيدي عبد الرحمن. ايوا اختي انا ما غاديش نمشي نشري الحريره تما في الزنقة. تبارك الله كلشي كاين، كلشي كيتباع، ولكن انا كنفضل ندي ماكلتي معايا من الدار. صافي هنا حطيت الشبيبكيه ديالي، حطيت التميرات، الماء صافي، وجبت هنا البيض مسلوق، ديته مسلوق حطيته في واحد الزلافه، وجبت هذيك الشبكة ديالتي دايرة فيها الزلايف والمعالق ودايره فيها المغيرفه. المهم قاديت المسائل داكشي اللي قسم الله، اللي كاين نعيشوا به الحياة ونعيش نخلقوا السعادة من والو باللي قسم الله. والحياة السعيدة الحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. الكوكوط على ياش داير الفيلم، ومن نعاود لكمش جات واحد الحريره على مزيناتها ما شاء الله. هنا يلا غادي نكبوا الحريره ويوقف علينا واحد سميتو، يلا غادي نكبوها. وما نقولش لكم بعد راني وصلنا لسيدي عبد الرحمن قاتلنا الجوع وحق الله العظيم. غا وصلنا برهنا كنشربوا في ديك الحريره، تعشينا عاد بركنا استرحنا. هنا يلا كنكبوا في الحريره، سبحان الله واحد القراب ويوقف بقى كيشوف في الكوكوط. صافي سولته قلت له واش عمي بغيتي واحد زلافه الحريره، قال لي ياه بنيتي ما عرفتش مسكين كان فيه الجوع ولا شنو. صافي هو الاول اللي عطيناه عاد باش تعشينا حنايا، عطيناه شباكيه، عطيناه التمر، وفي سبيل الله الله ينفعو، الله ينفعو مسكين. تبارك الله كاينين القرابة، كاينين صحاب البيني، كاينين صحاب السقاطه، كلشي كيتباع. العيالات ما شاء الله خدامين على راسهم، اتاي المسمن الحرير كلشي خدام في هاد سيدي عبد الرحمن. الماء حتى هو كيتباع، الشيخات، ال groupe من هنا كاينه مجموعة، كتزيدي شوية كتلقاي مجموعة، كتسمعي هادو كيسكتوا هادو، كتسمعي الاخرين. ما نقولش لك النوضه نايضه في داك سيدي عبد الرحمن وصافي. يعني واحد الجو اللي زوين صراحة زوين. صافي تعشينا وكلينا اللي قسم الله، وبقينا كنشوفوا بعويناتنا وكنشوفوا داك خير سيدي ربي والناس كيفاش، اللي جاي اللي غادي اللي كيشطح اللي هادشي اللي كاين. وبصحتكم وبراحتكم. وكنعاود نقول لكم اللي قنطت في الدار راه ماشي ضروري تكون عندها الفلوس باش تسافر، راه ابسط الاشياء، ندير حريره، ندير goûter، ندير باللي قسم الله، نصايبو نمشي نجلس في البحر. الله هي حتى حاجة ما سهلة، ولكن الحمد لله شي حاجة يعني نقدر الانسان تكون في المتناول ديالو. يعني inDrive موجود، كل شيء موجود، يعني خلى هذاك ما تفسدوا الحياة تصلحوا جلسه سيدي عبد الرحمن ولا في البحر ولا في جريدة ولا فاش ما كان. انا صافي كنشوف الناس ما شاء الله كل ليل بغاة كل يشطح، ما كاين لا حشمه لا والو، كلشي كيشطح. كاينين عاوتاني. العائلات اللي جايين دايرين l'anniversaire، نيت لوليداتهم صغار. ارا بريوات سخان، بريوات. كيغنيو. راك تذكر بريوات سخان. كيترزقوا الله تا هما، هادوك تيغرموا، اخرين كيغنيو عليهم، وهذا ما كان. نخليكم مع الفيديو. الله يحشم عليكم. راه نجيبوا ليه. لا مع درع درع. صافي هنا وصلت ل 12، عيينا صافي، جمعنا معناتنا كيف ما جينا وصافي مشينا بحالاتنا. ولقيته فاش حنا غاديين الناس عاد كتهبط، والله العظيم بواحد العدد ما تصوروش، داكشي اللي جاي اكثر من اللي غادي، يعني 12 الليل باقا الناس جاية. اما الفوق فوق التروطوار ما نعاودش لك، الكورنيش راه مضروب حتى لهنا، ما يمكنش تمشي وانتي زعما حداك واحد المساحه، الدنيا عامره، ما نعاودش لكم. وكنتمنى الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، ودعمونا بال like، بارطاجيو، خليو لنا des commentaires زوينين. وكنقول لكم ليلتكم سعيده، والسلام عليكم ورحمة الله. الله يحفظكم والله يضمنكم والله يعطيكم ما كتمنوا في خاطركم، والله يرزقكم الصحة والسلامه، واللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم، تصبحوا على خير.